السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم جيت باش نقدم معكم الطريقة نتاع الكاشير، اللي كيف ما عارفين الكاشير بدون مواد حافظة وصحي. غادي ندوز باش نوريكم. هنايا عندي المقادير. عندي هنايا الزيتون كيف ما كتشوفوا، عندي معلقة ديال الدقيق الفينو، ودقيق الفورس، يعني معلقة من دقيق الفينو ومعلقة من دقيق الفورس. عندي 3 ديال الفرماجات هكايا مثلثين، 3 البيضات. عندي هنايا واحد 300 غرام ديال صدر الدجاج ولا صدر لدند اللي كان موجود بحال. وعندي هنايا الفلفله مشويه. عندي كذلك قطع الجزر حتى هما مصوتيهم غير شويه في الزيت. عندي شويه الكبار. المهم هادشي تيبقى ديال التزيين على حسب كل واحد وشنو عنده. بالنسبه للون غادي ندير شويه نتاع البربه البيطغاف. عندي هنايا حبيبات نتاع الكركاع، ولا ديروا البيستاج ولا كاع تستغناو عليه في مره. 4 كاس نتاع الزيت، شويه نتاع المعدنوس. وبالنسبه للتوابل كيف ما كتشوفوا عندي هنايا نص معلقه نتاع الكمون صغيره، وعندي معلقه صغيره نتاع التحميره، ونص معلقه نتاع البزار، الفلفل الاسود. وعندي كذلك نص معلقه نتاع الثوم بودره، ونص معلقه نتاع القزبر حبوب مدقوقه. وعندي واحد الضامه ديال البنه نتاع الدجاج، وشويه نتاع الحار الهريسه. صافي هادشي اللي كاين. غادي ندوز على بركه الله. غادي ناخذ واحد الربو، غادي ندوز نضيف فيه هاد الصدر ديال لدن اللي تطحن هو الاول. انا عندي هنايا لدن، وتقدروا ديروا نتاع الدجاج، المهم بجوجهم بحال. غادي ندوز نسبق نطحن بعدا هنايا هاد لدن هذا باش يتطحن ليا مزيان، من بعد نتلاقاو. بعد ما طحنت داك الصدر نتاع لدن هو الاول، خصنا نطحنوه هو الاول باش كيتطحن مزيان. دابا غادي ندوز باش نضيف عليه بعض المكونات، يعني ما غاديش نضيف له كلشي. كاين عندنا هنا اللي حاجه نتاع التزيين، المهم تابعوا معايا. غادي ندير 3 ديال هادو نتاع الفرماجات. غادي نضيف كذلك هاد التوابل هادو اللي عندي، الكمون وقزبر حبوب، البابريكا والابزار والفلفل الاسود، الثومه بودر، ديك الضامه ديال الدجاج. نحاول انني نفرتها باش ما تبقى لياش هنايا يعني هاد الكاشير اللي تيجي زوين وليداتنا تيبغيو. صافي غادي نضيف هاد 3 نتاع البيضات كذلك. فيديو مقبل ان شاء الله مره اخرى غادي ندير لكم عاوتاني الكاشير بدون كاع اللحوم، غير بسميتو بمواد اخرين، يعني ما غاديش نديرو فيه اللحم. غادي نضيف ديك معلقه نتاع الفينو ومعلقه كذلك ديال الدقيق، وغادي نضيف شويه نتاع الحار، غير شويه بحال هكا باش تيجينا شويه بنين، كنحسوا بالمذاق يعني ما نقويوش. صافي. وغادي نضيف داك نص كاس نتاع الزيت، يعني نص كاس راه ما عامرش، ماشي نص كاس، نقولوا 4 كاس. صافي غادي ندوز. وغادي نضيف كذلك شويه الملحه، ما نساوش بان راه ديك ضامه البنه راها مالحه. غادي نضيف شويه الملحه ونطحن عاوتاني مره ثانيه. صافي كيف ما كتشوفوا انا طحنت داك الخليط هذا، خليته هكايا، وهذا طحنت معاه ديك البربه طحنتها مع هذا باش يكون حمر شويه، والاخر خليته هكا ما خليته هكايا في اللون ديالو. دابا غادي ندوز على بركه الله. بسم الله. غادي نجيب واحد بلاستيك غذائي بحال هذا، غادي نفرشو هنايا بحال هكا. بعد ما فرشت داك البلاستيك الغذائي غادي ندوز نخوي فيه مثلا هذا اللي درنا بديك البربه، حيت نعطيكم جوج نتاع الانواع نتاع الكاشير. غادي نحاول انني نسرحو بحال هكا شويه.
صافي. وغادي ناخذ داك الزيتون. عندي انا هذا الزيتون هذا اللي فيه داك الفلفله من الداخل، غادي نجيبو ونبقى نقادو بحال هكا باش حيت نبغيو نقطعوه. غادي يجيونا دوك الدوائر ديال الزيتون في الداخل تاعو، نبقاو نحطوه بحال هكا غير عشوائي. تقدروا ديروا غير الزيتون الاخر. صافي نتوما كتشوفوا. دابا غادي ندير ديك بحال هكا هذا، وغادي نجيب هذا نردو على هذا هكا، نحاولوا اننا نغطيو. صافي ونعاود نديرو كما كتشوفوا، ونديرلوها نحاولوا اننا نبداو نلوليو بحال هكا. كما كتشوفوا يعني الطريقه ساهله. هو بدا كيتشكل لينا. صافي بحال هكا غادي نبقاو ندوروه. نتوما تتشوفوا كيفاش تشكل. صافي غادي نجيو دابا باش نحزموه. صافي هذا يعني هاد الطريقه هذه اللي عطيتكم ما تنفرقوش واش حنا صايبناه ولا شريناه. صافي غادي نعاود نلوي هذا لحقاش حيت كنت كنزير الاخر تحل. صافي وهذه تجي كذلك نحزمو هنا. تنحاولوا اننا نزيروه يتحزم في هذا، يتحزم لنا في نعقدوا الجهه الثانيه كذلك. هكا نديرو بابي الومنيوم ونعاودو ندوبلو بحال هكا بابي الومنيوم. صافي دابا غادي ندوز، ها هو هذا غادي نخليه هنا وغادي ندوزو نديرو الثاني اللي هو هذا. ندوز نغسل هاد السباتولا هذه. دابا هنا شنو غادي ندير؟ غادي ندوز نضيف هاد الفلفله هذه اللي كما قلت لكم مشويه، غادي نقطعوها بحال هكايا مرصويات.
وغادي نضيف داك الكاروط كذلك حتى هو. نزيد شويه الفلفله كتعطيها مذاق زوين. وندوزو كذلك نضيفو شويه ديال الزيتون. غادي نحاول انني نقسمها على جوج. نضيفو حتى هو واحد 10 ديال الحبات يعني مقسومين. تيجي حتى هاد النوع هذا كيجي زوين. نضيفو الكبار كذلك الا بغينا نضيفو. المهم هنا تيبقى كل واحد يضيف شنو بغا ويدير شنو بغا وشنو ما بغاش. المهم تيبقى الذوق مختلف. صافي. وغادي ندوز نضيف كذلك شويه ديال هذا الكركاع حتى هو غادي نقسمو نهرمشو زعما غير بيدينا. راه ساهل دغيا دغيا كيتقسم. نقدو نعوضوه بالبيستاش ولا ما نديروهش كاع. صافي. وغادي ندير شويه ديال المعدنوس بحال هكا يابس. اللي ما عندوش يابس يدير غير الاخر العادي. نقرضو شويه. باش نقرضوه غادي نطحنوه معاه حيت هذا تيكون مقطع رقيق. صافي. هذا الشيء اللي كاين. كيف ما قلت لكم الكبار كذلك الا بغينا نضيفوه. انا ما غاديش نضيفو. صافي غادي نكتفي غير بداك الزيتون. صافي. وغادي نخلطوا هذا الشيء هكا مزيان. ضروري ما يتخلط هذا الشيء مزيان. صافي. صافي. غادي نجيب داك البلاستيك هكايا وغادي نقطعو. واللي عنده داك القالب ديال الكاشير يديرو فيه. صافي. غادي ندوز دابا باش نخوي هذا الكاشير ديالنا هنايا. صافي. وغادي ندوزو باش نديروه يطيب. المهم الطياب ديالو اما غادي ديروه في الكسكاس اما غادي ديروه في واحد القدر نتاع الماء. يعني ديروا الماء في واحد الطاوه ودخلوه يطيب. والطياب تيبقى ساعه ديال هذا ساعه المكانه خصو يبقى كيطيب. نحاولوا اننا ملي نشوفوا بحال هكا الزيتون ندخلوه. نشوفوه دخل خرج عفوا ندخلوه. بحال هكا. صافي. ندور هذا هنا ونجي نبقاو نلووه بحال هكا. نلووه شي حاجه بحال هكا شي حلوه يعني. غادي نلووه بحال هكا شويه هو الاول عاد نبداو ندوروه. وغادي ندوبلو له مره ثانيه. هذا غندوبلو له في داك السلوفان. راني ضفت سلوفان اخر يعني الثاني باش كنتفاداو انه ما غاديش يخرج لنا كاع. صافي. دابا غادي ندوز نروليه عادي بحال هكا. يعني الطريقه هذه تعطينا الشكل بحال الكاشير تماما ما تيكونش الفرق. هانتوما تتشوفوا. دابا غادي ندوز نعقدو. نعقد هاد الجهه هي الاولى. نقص شويه من هذا البلاستيك. ونعاودو نديرو بنفس الطريقه. غادي نعاودو في البابي الومنيوم. صافي. غادي ندوز نعقد الجهه الثانيه.
صافي هاد الاثناء غادي نعاودو هنا بابي الومنيوم ونحاولو حتى هنايا نديروه بحال هكا باش يعطينا الشكل. صافي هذا هو الكاشير ديالنا. دابا غادي ندوز انا نضيفو يطيب. مهم صافي هانتوما كتشوفوا خديت واحد الطاوه درت فيها الماء سخون وغادي ندوز نضيفهم بحال هكا. بسم الله. ها الاول وغادي نجيب الثاني نحاول انني نلويه صافي. وهاد الثاني وغادي نغطي عليهم ونضيفهم فوق البوطه يطيبوا ساعه كما قلت لكم. من بعد ساعه غادي نحيدهم ونضيفهم ندخلهم للثلاجه. على الاقل خصنا نخليوهم بعدا ليله كامله. المهم الا ما خليناهمش ليله كامله نخليوهم واحد 6 ديال السوايع ونديروهم ديك الساعه نديروهم في الثلاجه 6 ساعات يعني ولا ليله كامله. المهم الا كنا زربانين ما بغيناش نخليوهم ليله كامله نخليوهم 6 ديال الساعات صافي. وندوزو نحيدو لهم هاد البابي والسلوفان ونقطعوهم. المهم هانتوما غادي تشوفوا من بعد كيفاش غيكون معايا في الشكل النهائي ديالو ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا الكاشير ديالنا بعد ما طاب ودخلته برد يعني خليته انا في الثلاجه. غادي ندوز نحيد له هذا البلاستيك هذا غذائي. حيدت له بابي الومنيوم ودرتو كيبرد. دابا غادي ندوز باش نحيدو هذا البلاستيك هذا يعني تيتحيد ساهل. كيف ما كتشوفوا يعني هذا اللي درنا له داك البربر وهذا اللي خليناه غير هكا ما درنا له حتى حاجه. اللي كاينه فيه ديك الفلفله وهذا. دابا غادي ندوزو بسم الله باش نقطعوه نشوفوا كيفاش. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنايا يعني راه تيجينا بحال الكاشير. نشوفوا الاخر حتى هو يعني بلا قالب غير بالبلاستيك ومزير صافي. بسم الله. غادي ندوز دابا نقطع كيف ما قلت لكم ضروري خصو يبرد اذا بغيناه يجينا زوين. ها هو هذا اللي درت بالفلفله وداك الكركاع والزيتون. ها هو كيفاش كيجي صراحه تيجيو لذاذين وتنعرفوا اننا كناكلوا شي حاجه صحيه وشي حاجه درناها بيدينا. غادي ندوز نقطع الاخر. هذا اللي درنا غير بالزيتون. داك الزيتون اللي درنا فيه لداخل كذلك تيجيو بجوج لذاذ وتيجيونا بنانين. هانتوما كتشوفوا هذا بالزيتون يعني نتمنى تعجبكم هاد الطريقه هذه وديروها في ديوركم احسن ما نشريو. يعني كنديروا شي حاجه اقتصاديه وكتكون عندنا كيف ما كتشوفوا كميه كبيره يعني راه خرج لنا جوج كبار ولو اللي بغينا ونقدروا نتفنوا فيه حنا كيف ما بغينا ونديروا الاشياء اللي حبينا. يعني نديروا الزيتون كيف ما كتشوفوا نديروا الفلفله نديروا كيف ما شفتوا درت انايا شويه الكركاع. المهم كيبقى داكشي اختياري ونديروا اللي بغينا. المهم تنعرفوا راسنا اننا تناكلوا شي حاجه اللي راها صحيه وزوينه بدون مواد حافظه وبدون كذلك داك الملون كذلك غذاء داك الملون اللي كيكون اصطناعي اللي ما تنعرفوش باش تيديروه. ونتمنى يعجبكم الفيديو تعجبكم هذه الفكره اليوم وتجربوه في ديوركم مع وليداتكم. والى فيديو مقبل ان شاء الله. بسلام عليكم.